बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह ताला अज़ान के बाद की दुआ तजवीद के साथ सीखने की कोशिश करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िहिद्दअवति त्ताम्मह। अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िहिद्दअवति التامة اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة والصلاة القائمة والصلاة القائمة آت محمدا آت محمدا آت محمدا اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة الوسيلة والفضيلة الوسيلة والفضيلة اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا وابعثه مقاما محمودا وابعثه مقاما محمودا وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد إنك لا تخلف الميعاد وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته
وعدته إنك لا تخلف الميعاد.